طيب بحبها. ليكي خليني خبرك شغله، شو بدي هلا بالتركي؟ خليني شي بالعربي. الله يخليكي، لا حرام عليك بقى، الله يخليكي، شي بالعربي من دون ما نسمع. أنا صوتي مش شي حلو. ليكي شي حلو، روعه روعه بصوتك، سكر بهدل فينا عسل. كمان بهدل فينا على هواك. عسل لا هيك شو غني لك. طيب استحملني طبعا استاذ حسين فهمي، استحملني بس انا بعملها لك سبيشال ريكويست. طبعا اكيد عمري ما هكون ربع ولا 1% من سندريلا، بس هغني له يا واد يا تقيل. طبعا اتفرج بقى على اللي هيحصل دلوقتي. يا واد يا تقيل، يا مشيبني، يا ده انا بالي طويل وانت عاجبني، يا واد يا تقيل.